إذا نعود إليكم من جديد كما عودناكم، دائما متواجدون في قلب الحدث، أعضاء شبكة أمطار الجيس. نعم كما تشاهدون تبدأ المطاردة الآن، اليوم الخميس تاريخ 7/9/2017. نعم إنه الخميس الونيس اللي ما يطارد يخيس. يا سلام يا سلام. ما شاء الله السحاب اللي على الجنوب تبارك الله مشتد بعد طالع الجو. وهذه انا شمال مسافي كذلك طيبه ومبشر بخير. وصلك ينعش الهالك قربك ظلال، ذلك يشكي مالك له الهمال، على صوت المطار بداية الامطار. يا سلام. الله حي الله حي.
جديد، في يوم جديد. نعم كما تشاهدون اليوم الخميس الونيس تاريخ 7/9/2017. يا هي أجواء خرافية، يا هي أجواء جميلة. حاليا بداية الأمطار على طريق العجيلي. يا سلام. البرد شوفوا تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله. ها يا تبارك الله، يا الله على قمة راسي يا ريال، على قمة راسي. لا اله الا الله، ما شاء. مرحبا مرحبا مرحبا، تبارك الله تبارك الله. حي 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 نوح، الله حي. مرحبا الساعة. يلا فزعوا فزعوا فزعوا، شلوا شلوا شلوا. خير وايد، الخير وايد تبارك الله، وخير وايد ما شاء الله. وضربه هنا اليوم، خير وايد على الغفله وغير وايد. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. برد مثل ما تشوفون، امطار ما شاء الله. هذا البرد شوفوا ما شاء الله، شوفوا البرد ما شاء الله. يلا بسم الله. ألم تر أن الله يسجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
انا حاليا طلعت من الوادي قبل شويه طلعت. هذا وادي حام باتجاه البتنه، باتجاه البليده كان مار عندنا، وقمنا نزفه شويه، سوينا لفه. حاليا وادي صاع، امطار ما شاء الله، وديان، امطار قوية هناك. حاليا الشعاب هني والوديان. هذا الرجال يصور هني. والجو الصراحة مفروض تشوفون الوادي يزيدها، شوف مبارك يزيد.
لله اخوي. الحمد لله رب العالمين، اليوم الثالث على التوالي. وادي جفته الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. ما تشوفوه. ما شاء الله. الحمد لله الحمد لله نعمه فضيله. ما شاء الله. الحمد لله الله ولك الحمد والشكر. 7/9/2017 يوم الخميس، وادي مفقود ما شاء الله.